العملية اللي صارت مع حارس المرمى، اللي صار هو انه الحارس المرمى وقت اللي جاوا راجعين ما بين الاشواط، ده كي دخل هو من الجماعة الاولانيين باش يعاود يستأنفوا اللعب من الثاني، مشى ثم جماعة اولاد قاعدين حاشاك يشربوا في الخمر، قعد يشرب معاهم شوية ورجع يلعب. على الرجعة نتاعو معناها شافوا l'arbitre، جا direct باش يعطيه carton rouge، عطاه مد الكارتون، وبعد تالي كي جا هجموا عليه جماعة اللي قاعدين يشربوا قبله، عيطوا له استدعوه معناها هدوه معناها مش باش يضربوه، وقالوا له المقابلة مش باش تكمل وبداوا يهدوا فيه. donc l'arbitre باش يقول لك باش تكمل المقابلة على قاعدة، وحتى الامن تدخل قال له معناها بالله ما تخرجوش كل شيء، تو نشوف كيفاش نعمل. donc كي رجع كمل تقريبا درج ولا اقل من درج، والهيئة نتاع بني حسان donc ما يساعدهاش ما يشرفهاش الشيء هذا، direct طلب ال changement، رغم معناها حاجة تحسب لهم هما انهم قاموا باكثر من اللازم، رغم كيما نقولوا المقابلة وسخونه وكذا وشنو، رغم اللي ما عندهمش un deuxième كيما نقولوا ال remplaçant deuxième gardien، ودخلوا joueur بدلوه حطوه gardien de but وخرجوه هو. انا باش au moins ما تصيرش فوضى، au moins كي تخرجوا الهيئة خير ما يخرجوا l'arbitre ب carton rouge. وكملت اللعبة راكحه normal، مشاو ال vestiaire هزوه نجمنا ثم معناها من الهيئة هدوه معناها هزوه بطريقة معناها مش عادية، comme quoi معناها يحاسبوا فيه، فهمت؟